كان كيطلب مني فيديوهات إباحية لدرجة أني اغتصبت فيهم راسي. ووصلوا دوك لي زابيل فيديو وصلت حيت هو كان كيسجل فيهم، وصلت حتى ل 84 فيديو. كيقول لي سيري راه صحابي ينزلوا من قطر، سيري نعسي معاهم. تباوست معاهم صافي، عاونته باش جاب لي ديالو. ما تصنتش ليا وتصنت ليه هو. قال لي بنتك راه مراه، كيفاجئني. اضافه ان داك الصوره ديالها ولا داك الفيديو ديالها دائما تشوفوا في عيون الاخرين، تكون غاده في الشارع تقول هذا شافني. المشكل ديال العنف الرقمي هو ان تتلقى راسها ان المحيط ديالها تيتخلى عليها. تعرفت عليه في فيسبوك ودوينا، وقال لي مزوج ومطلق وعنده بنيه وعايش في قطر وباغي نجي. هو جنسيه مغربيه وقال لي باغي نعاود نجي المغرب ونتزوج. شحال عنده؟ هو ديك الساعه كانت عنده 28 وانا 16، دابا هو عنده 31 وانا 19. صافي وقال لي راه باغي نجي نعاود نتزوج ولا كتاب معاك انتي، هادشي اللي قال. صافي ومن بعد دوا مع ماما قال لها باغي بنتك، باغي الزواج وما تخدم ما والو، درت الجلابه والزيف وداكشي. يعني من شهر ولا شهرين راه نصيفط لها فلوس، لا خصها شي حاجه راه غتاخدها. كان كيطلب مني فيديوهات اباحيه لدرجه اني اغتصبت فيهم راسي. ووصلوا دوك لي زابيل فيديو وصلت حيت هو كان كيسجل فيهم، وصلت حتى ل 84 فيديو. ومن بعد ولا بقينا كندويو يعني لمده 3 سنين ونص انا مصاحبه معاه. يعني كل راس العام كيقول لي راني غنجي وصوب لي الباسبور ديالي. قال لي راه كيف نجي نتكاتبوا ولا نتكاتبوا على عبر التليفون وطلعي عندي شويه. ولا كيقول لي سيري راه صحابي ينزلوا من قطر، سيري نعسي معاهم. والابل يعني ابل فوكال ولا ابل فيديو دايزه. ما كنتش كنبغي ومشيت جوج مرات يعني ريحت مع جوج الناس. كانت الابل دايزه يعني ما درنا والو. تباوست معاهم صافي، عاونته باش جاب لي ديالو. صافي كيقول لي سيري رجعي كنرجع، ولا ما بغيش نمشي كيبدا يهدد فيا. كيقول لي راه غادي نشوهك، غندير لك صافي. المهم ابتزني، ما كنتش عارفه. والبنت ديالي ملي كانت عندها 16 عام، ما عرفتش من السنه دابا شحال دابا، 3 سنين ونص، المهم 3 سنين ونص تقريبا ولا اكثر. قالت لي راه تعرفت على واحد الشاب في قطر من درب وعزه حدانا، وهي ما عمرها شافته، ما عمرها تلاقات معاه، تعرفت عليه في التليفون، غير التليفون ديالختها اخداتو هكاكا واحد السويعه وتعرفت عليه. من بعد هو صيفط لها قال لها تاخدي التليفون، صافي دارت علاقه معاه في التليفون وقال لها دوزي لي ماماك. دوزاتني ليه، قال لي خالتي راني باغي بنتك بشرط ما تخرج ما تخدم ما تدرج ما دير حتى حاجه. كانت كدير التكوين هي حيت ما قراتش دار التكوين. قال لي اللي قسم الله راه غنصيفطوا ليها مره في الشهر، مره في شهرين، مره في 3 شهور، كيصيفط لها شي بركه. صافي هي هذيك بقات علاقتهم هكاك. انا اش قلت؟ النيه ديالي ساذجه، والله ما عرفت كي غتاخديني. قلت راه هو بعيد وهي قريه، هي حدايا، ما غتخرج معاه، ما غيغتصبها، ما غيحملها، ما غيطرى لها حتى مشكل. هو بعيد في قطر، ما في باليش انا التليفون. لي النيه ديالي قلت راه بخير، حاكمها ما تمشيش للبحر، جلابو الفولار، ما نمشيش عند عائلتي، عند خواتاتي، لا كازا ولا خارج كازا، عند لا فامي ممنوع عليها. كيقول لها لا كتمشيش، كتصنت ليه، ما تصنتش ليا وتصنت ليه هو.
صافي بقى هكاك، بقى على هذا الحال. حتى الدريات بنات الجارات الا ترافقت مع شي وحده كيباركوها في الربيع حيت قاريات، كيقول لها لا حنا ما فهمناش ديك الساعه، ما تبركيش مع هادي، ما تبركيش مع هادي، وديما كيتناقروا. وانا ندور فيه واحد النهار قلت لها شي نتايا علاش كتحرمي من الدريات صحاباتها؟ ما تبركيش مع هادي، ما تبركيش مع هادي، ما تبركيش مع هادي. الدريات نقيات كيقراو، اش بغيتي تبرك مع الدراري؟ لا خالتي لا هادي لا هادي. وشوفي النيه ديالو، حنا النيه ديالنا ما عليناش. حتى جا الحجر الصحي، قبل من الحجر الصحي صوب لها الباسبور، صيفط لها الباسبور، قال لها راه غنديك، غنجي نكتب عليك وندير لك العرس ونديك. هي هذيك صوبنا الباسبور وجدات الباليزه ديالها، تقدات، صيفط لها، تقدات الحوايج، تقدات داكشي اللي خاصها. جا الحجر الصحي، تحبسوا المطارات. ربي شاهد عليا، صليت صلاه استخاره قبل، قلت يا ربي لا فيه الخير يسر امور، ما فيش الخير باقي انا ما فراسي والو. لما فيش الخير هذا السيد باغي يدي ليا بنتي، حيت ما دخلتش ليا راسي. قال لها تجي تما عاد تكاسبي معايا، نتكاسب معاك في القنصليه، راه دارنا غيجيو يخطبوك، نديرو خطبه وتركب الخواتم وقريه الفاتحه، قراو الفاتحه وحتى تما تجي عندي ندير كتبه في القنصليه. انا ما تقبلاش راسي وتشاورت مع عائلتي، قال لي لا ما يمكنش، يجي ياخذ واخا 3 ايام، هاد 3 ايام يجي ويتكاسب معاه ويديها. وهي قالت لا والو، صافي تقت بيه غادا نمشي عندو. صليت صلاه استخاره، قلت يا ربي لا فيه الخير كمل على هذا الشيء، ما فيش الخير بعدوا علينا. جا السبب، جات كورونا، جا السبب تسدوا المطارات، جا داك المرض، صافي المطارات تسدوا. بنتي ضمنتها ما بقاش غاده، بقات حدايا. صافي بقاو في التليفون عاوتاني، بقاو كيهضروا ديما كيتناقروا كيتخاصموا كيهضروا. انا ما فراسي والو. حتى رمضان ليله القدر، نهار ليله القدر، راه الجندارم راه باقيين في الحياه، شاهدين بالخبر اللي الفاجعه اللي قالوا لي، هما اللي قالوها لي. صيفط لخوها الفيديوهات، شوفي هي علاش تناقشت هي وياه، ما فهمتش انا علاش تناقشت هي وياه. الان قالت لك واقيلا شافتو شي تصويره مع شي وحده الله اعلم، مصورها الله اعلم وهي ما عرفت. صيفط لخوها تصاور، خوها نضرينا روينه الجنويه، دقدق ليا الدنيا، هربناها. داو الجندارم حتى لعند اختي، انا ساكنه في جانجه واختي في سعدان، هادشي في دار بوعزه. كي جاو الجندارم مشاو وصلوها، جاو رجعوا كيقلبوا عليه لقاوه ولدي نقي 21 عام، ما مبليش، كيتريني، كيصلي، ما كيقولش يعطيني، ما كيديرش ليا المشاكل مع الجيران ولا مع المخزن. واحد الدري ما تختاريه هو من الدراري، درويش، ولكن هذا راه شرف العائله، الصبر من حقه، غير انا اللي كناكل الشحط. دقدق ليا امي عناتي وتكرفس ليا على حوايجي ودار ليا الشوها، هذيك هي اللي كناكل فيها انا الشحط. ما داكشي اللي دار من حقه. اي واحد قال لنا غنذبحكم ولينا ما كنعسوش. هي هذيك خرج با دورنا الجدرميه، شاف الجدرميه خرج، جاو عاودنا ليهم، مشاو شدوا الدريه وصلوها لعند اختي. ديك الرجعه كيقلبوا لقاو معانا مساكن من ورا الفطور حتى الفجر، جايبين قرعه البوتيزات الماء كيشربوا فكاك. لا حنا ما حنا كلينا ما هما كلاو، تعشينا ما تسحرنا داك النهار. بقاو معنا الجندارم تلقاو جا معاهم في الطوموبيل، قال لي لا ولدك نقي، والله حتى كنسحابو ولد الفيلات حيت حدانا الفيلات تما، والله ما نسحابو ولد الدرب هذا، ولدك درويش ونقي ومن حق ولا لا. هادشي اللي شفنا حنايا في التليفون. واش بغيتي تشوفي؟ قال لي بنتك راه مرا. كيفاجئني ديك الكلمه ديال بنتك راه مرا. كيفاش تقول لي انا بنتي مرا؟ بنتي 3 سنين ونص ما خرجتش، بنتي 3 سنين ونص هي في جنبي الجلاب والفولار. كيفاش بنتي مرا؟ ما استوعبش، استنكرت، ما تقبلتش داكشي اللي قال لي الجون.
هي شوفي ما تكذبينيش، بغيتي تشوفي اجي تعالي شوفي، خفت انا نشوف نطيح نسخف، شدتني لا دياغي بعدا بلا داكشي بلا شوفان بلا عسل بالسميع. قلت لا ما قاداش نشوف، الا شفت غادا تجيب لي لامبيلونس، لا ما نشوفش داكشي. النساء المعنفات هما عندها المرأة المعنفة العنف الرقمي هي الأكثر تضررا نفسيا من النساء الأخريات اللي تتمارسوا عليهم العنف في الأشكال الأخرى. لا تكلمنا مثلا على السيده اللي عندها تمارس عليها العنف الجسدي، يمكن تاكل العصا، يمكن غتوقع لها شي ضربه، غتمشي للسبيطار غتعالج. ولكن مولات العنف الرقمي انها تبقى داك الشيء عنده اثار نفسيه وخيمه عليها، اي انها تتفكر في الانتحار، تتحاول تنتحر، وكاين عندنا حاله اللي انتحرات انطلاقا من العنف الرقمي، نظرا لان العنف الرقمي فيه المس بالسمعه، فيه التشهير، فيه التحرش، فيه الايحاءات الجنسيه، فيه ارسال صور اباحيه، فيه فيديوهات اباحيه، فيه اشياء كثيره اللي تتخلي اثار نفسيه صعبه جدا وخطيره جدا على نفسيه الضحيه، لان العنف الرقمي هو ما تتمحاش. العنف الرقمي هو ممتد في الزمن. العنف الرقمي هو هذيك الضحيه دائما تتشوف بان هذاك المعتدي تتشوفه قدامها، بالاضافه ان داك الصوره ديالها ولا داك الفيديو ديالها دائما تشوفوا في عيون الاخرين. تتكون غاده في الشارع تتقول هذا شافني، تتكون غاده تتقول يمكن باقي عنده في التليفون ديالو تصاوري، تقدر انها تبدل العمل ديالها، انها تخرج من العمل، انها تخرج من المدرسه، انها تبدل السكنه. اذا حقيقه ان العنف تاثر عليها نفسيا اجتماعيا واقتصاديا. راه تقدر تكون تشتغل مزيان وفي لحظه ما تبقاش تخدم، تتكون تقرا مزيان في المدرسه ما تبقاش تمشي للمدرسه، تتكون ساكنه في حي معين تقدر العائله ديالها تبدل الحي وتبدل الحي الاخر الى اخره، ومدينه من اجل انها ينساو داك العنف اللي تمارس على بنتهم. المشكل ديال العنف الرقمي هو ان تتلقى راسها ان المحيط ديالها تيتخلى عليها، وهذا الخطير في الامر، لان المحيط تعتبرها مذنبه، تعتبرها انها هي اللي دارت الخطا، وتعتبرها انها هي السبب الرئيسي في ذاك العنف اللي تمارس عليها، لان هي اللي دخلت لهذا الفضاء الافتراضي، وهي اللي رسلت الصور لهذاك السيد، وهي اللي تواصلت معاه، بحال ان ذاك الفضاء الافتراضي ذاك منصات التواصل الاجتماعي هي حكر على ذاك المعتدي، حكر على ذاك الراجل، وان ما عندناش الحق نهائيا ان يكون فضائي كما فضاء الاخر، وان خصو يسود الاحترام بيني وبين الاخر. كذلك ديك الثقه المنسوجه بينها وبين داك الاخر، يا اما تكون على زوج، ولا تكون خطيب، ولا تكون صديق حميم، ولا تكون حبيب، ولا تكون زميل في العمل، هادو اللي تتنسج معاهم هاد الثقه، ولا قريب ولا اخ كذلك، اللي عندنا حاله ديال الاخ هو رسل الصور وشهر بختو. اذا هاد الاقارب كلهم هما اللي لحقوا الضرر على الضحيه، على هاد السيده، وهما 60% اللي لقيناهم مثلا في الدراسه، 40% لقينا مجهول. كيفاش ان هذا المجهول ما عندوش علاقه بالضحيه، ولكن بالنسبه لي انه عنده كراهيه للمراه، عنده حقد على هذيك المراه، رافض انها تكون في هذه المواقع وفي هذه المنصات التواصل الاجتماعي، اذا تيمارس على هذه الممارسات ديال العنف الرقمي. كاين قانون 113 اللي فيه ثلاثه، نقدر نقولوا ثلاثه الفصول اساسيه تتكلم على العنف الرقمي. كاينه 503 واحد، كاين 447 واحد، وكاين 447 جوج. هادو هما الفصول اللي تيقدروا يحميو المراه من العنف الرقمي. اذا فيها العقوبات وفيها العقوبات وفيها الغرامات الماليه. اللي طرات لها شي مشكل ما خصهاش تسكت عليه ولا دير شي حاجه في راسها ولا تهرب، ولا يعني كاين بزاف الناس اللي غيوقفوا معاها. انا لقيت الجمعيه اللي نصحوني بها، وجيت للجمعيه وعطاوني محامي وبسيكولوج ووقفوا معايا والحمد لله. انا نوصل الناس ما عمرهم يثيقوا، وياك يثيقوا في التليفون. وكنشكر هاد الجمعيه ديال جمعيه التحدي، وقفات معنا وسانداتنا ودارت لينا المحامي ودارت لينا الكوتش، وكاينه الطبيبه النفسانيه. بنتي راه كانت غتنتحر، بنتي راه حاولت تنتحر، ماشي كانت حاولت تنتحر. ولكن اللي تنقولوا في العنف الرقمي هو انه هو خطير جدا، وفي الوقت اللي تتوقع المشكل اي سيده اي فتاه خاصها تمشي تشكي، وخاصها تحط الشكايه ديالها، وخاصها تتابع المعتدي، لان داك المعتدي لا خليته انا اليوم راه غيمشي لواحد اخر وغيمشي لواحد اخر وغيمشي للقاصرات، وهذا الخطير في العنف الرقمي.
قبل ما تخرجوا شاركوا معنا على قناة 8 مارس وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.